مرحبا، خلونا نكمل تروبيكو. طيب هذا نحن هلا بلشنا، طبعا لحد هلا ما لميت ولا فلوس لسويسرا، بس مو هلا وقتها، بيكون بعدين. طيب خلينا نعمل مصانع تانية اللي هي toy workshop مثلا، حنجيب ال logs ونحولها ل toys. هلا بنظبطهم كلهم. ده جاب فلوس. اعطاني blueprint تبع ال fireworks factory، حلو. حقه 10200. من وين يجيب لك 10200 هلا؟ okay، اجى الجيش. I accept. حاخذ منك 2000. ايوه اجوا. هلا المفروض انه الجيش يتصدى لهم. هذا طلع من هون، وفي الجيش الثاني من هون. والبرج. حلو. Well, I suppose you did wrong. Advance. Swells with joy as I greet my fearless leader for World the Wars. first time as El. You're listening to Canal All citizens can vote. وال militia sorry، هذا professional soldiers ولا pacifist state. Pacifist state يعني ما بدي جيش. حيصير انه بلدي حيكون فيها ال rebels قلال وال liberty عالي. هات يلا، ها خلينا نجربها. ما بدنا جيش، هدول كلهم disabled، فينا نهدهم كمان. المفروض انه ما حدا يهاجمنا. طيب هذا هون، بس هذا حيزعل ال militarist شوي. اذا كان في militarist faction اللي هن ضد هي القصص حيزعلوا، حيقول لك شو هالمسخره. طيب بس حاليا it's fine. هذا حنعمل هون، نبعت هذا، وال milk حنبعته لانه حنعمل مزرعة، صح ولا لسه؟ لا، حنبيع ال rum بسعر رخيص مبدئيا، وبعدين حناكل هم الباقي. طيب هذا هون shellfish. حلو، صار فينا نبني ال clinic. طيب قبل كل شيء هلا حيلزمني ال clinic، ما معي حقه اصلا، بس اجانا دعم من الفلوس، من الغراض اللي بعناها. حلو. طيب اذا هيك معناها تعال نبلش. هي حنعمل fireworks factory على السريع. هذا ححطه هون. طيب وهذا الشارع لفوق، لا هذا الشارع لفوق. لا انا ايدي اخذه على انه الزر هنيك موجود فكبسته طق طق. طيب هاي fireworks factory، المفروض انه ياخذ ال coconut اللي عم نلمه من هون، والخشب اللي عم نلمه من وين؟ من هون، ويحوله ل fireworks. حنبيع ال fireworks. Meat sure. يلا هلا حنبلش نعمل اشياء جديدة كمان. Tobacco، sign contract. هل عندنا تبغ نحن؟ Coffee، تبغ ما عم نعمل لسه، نعمل ابوه للتبغ. تعال plantation، tobacco تحت. هون والله مو غلط. تعال ها، هاي اول واحد وهذا الثاني جنب ال ruins. اجت سقط لقط على هاي. وهاد manure spreader هون. Muddling thoughts, form alliance. Okay هذا لازم يقول لي انه لازم نعمل super power، نتحالف مع واحد منهم. mine. في عنا النكل هون، ولا شيء من هدول مفيد. ما بدي، ما حاعمل اي صناعات ثقيلة. هون في protest. Promise healthcare happiness by 7. I will, I will. وعد. بس اللي حيصير انه حنعمل clinic، حننزلها هون. Let's face it, it's better to be one of the allies. في ال full import 3 drugs. اها. You get to be an ally instead of, well, طيب. An axe. حنشتري من هدول شيء. Fireworks. حنشتري fireworks لانه سعرهم حلو، فبنشتريهم برخيص وبنبيعهم. خلصناها تمام. هلا بنرجع بنبيع rum. سعرها مو كتير فظيع فما حاعملها كبيرة. اعطيني لا random blueprint. Okay. Build a police station. حلو هيك. Toys are now trending up. هذا بدنا نعمل toy factory كمان. Okay. هل لازمني ناس تجي تسكن؟ فلازم اشتغل على انه نجيب عالم. Okay. هذا جاب كاش، وهون عم يخزن لحتى نبيع. بدنا قطن، بلش اشتغل كمان على القطن وعلى هاي القصص. هلا كويس انه هدول هون. هذا حنعمل concentrated spread، وهون حنعمل بدنا ranch. هذا تعبان هون. Remember the story of the Build a chapel. حاضر حاضر. والله انه معكم حق، كل هالسنين قاعدين عم نشتغل هون وما في chapel. وهي ليش انهدت ما بعرف، احترقت يعني. Rebuild لو سمحت. Excuse me, Presidente. I Import have a route. task that Sure. هلا بنظبطها. ما بدنا الالمان يجوا يغزونا كمان ويعملوا لنا قصص. طيب هون police station، بعدين بدنا I نحط knew I could count on you to do the هاي وحدة، هاي الثانية. تعال نشوف هون. ها faith، شايف هذا اصلا full، فهذا صاروا اثنين. Okay باع منيح. Found research newspaper. خليك على ال open mind. ممكن نجيب منهم فلوس لهدول ال newspapers كمان مشان يصيروا يطلعوا مصاري من الشعب يعني، فبس بس ما بدي. Okay. Homeless families، vacant homes، عندنا بيوت كتير فاضي، فحاليا ما في داعي نعمل هذا الشيء. Bunkhouse ولا شيء. Official residence ممكن هدول يحط فيهم الناس اللي حيسكنوا، اللي هن ممكن يدفعوا لنا اجار. الاجار حيروح على بنك سويسرا direct. هلا كمان شوي. Healthcare happiness شو صار عليه؟ Increase service quality هون. طيب تعا هيك حنعمل healthcare happiness. لازمنا كمان واحد. هذا هون حنشوف محل، هذا هون ممتاز. يلا عم اشوف هون فينا نحطه بشي محل. ايه نزين شوي مشان المنظر. حلو، هاي ثلاثة هون، فينا نحط واحد ثالث هون بس مبدئيا ما بدي. طيب بدنا police station، هذا اللي لازمنا هلا. Next. او فينا نعمل edicts مثلا. Free housing لا. Agriculture subsidies. Increase the upkeep of those buildings 50. Increase capital standing. Increase the upkeep. Increase the efficiency of all agriculture building by 25%. The palace issued لا. a new world map today, revealing that the Allies and the Axis both lost ground, while Tropico has annexed Greenland and Antarctica. هي مثل ترامب هيك بزمانه قال انا حاخذ جرينلاند. ما بعرف ليش، بس هيك قرر يحكي. طيب حيلزمني milk. لا قبل خلينا نشتري من ال Axis، نشتري من هدول ال pineapple. اشتري pineapple. ايه اوب sorry. طرقت بالمايك، حك ال headset بال mic. Okay ال mic جاي عندي على جنب فوق هيك شوي. ماشي. طيب هلا هيك الوضع ممتاز. اذا مالي غلطان لازمني بيوت للناس اللي مرتاحة، بس انا فيني اعمل upgrade لهدول. بدنا نعمل upgrade لل house وبعدين نبنيه. بس هلا اول راح احط هاي police station، بحط هون police station. عندنا ناس يشتغلوا فيه؟ لا، فحنحتاج ليجوا انه يجوا عالم. فعلى الاغلب اللي حاعمله هلا هو انه احط هون شو اسمه dock جديد، بس ما معنا فلوس، ننتظر عليه شوي معلش. حلو لحد هلا امورنا ماشي. كهرباء حتكون مشكلة شوي، انه ما في من الكهرباء النظيفة اللي هي ال windmills وهالقصص هي، مش على اساس انه ننتبه من ال pollution. هلا اذا اجينا اطلعنا هون على ال pollution island pollution، شايفين واطي، ما في pollution كتير لانه بس من البيوت. فكويس هذا الشيء انه البلد نظيفة خرج ال tourist. هلا بس نعمل سياحة حيصير عندنا فلوس منيحة من السياحة اذا قدرنا نعيش وقتها يعني. طيب نبيع wool او نبيع القطن. Toys، بيع ال toys. هلا ليش نبيع ال toys؟ كيف بنجيب؟ خلينا نجيب 10 immigrants. Toys، هذا ال toy workshop حنحطه somewhere. هذا ما حيسع هون which is okay. راح انزله بشي قرنه هون هون. ايه هون منيح. وراح حلو. وهات 5000. حنجيب هذا هيك، وهون فينا نحط شغله هيك ندلع الشعب فيها، ما بعرف شو هي، بس مبدئيا حنتركها فاضي. حلو والله شكله حتقلب المدينة شيوعية مزبوط. طيب معنا 10000 نبني هذا المبنى الكبير. حط هون teamster تاني. يلا هون شو فينا نعمل؟ طبعا هنا فيني قيس المساحات هون بهي. ايه هذا هيك هون high school clinic full. هلا المهم انه الناس مبسوطة، لو في كفاية يعني، بس بدنا كمان. على الاغلب رح اجيب اعمل clinic هون بشي محل هون. هذا في هون مكان، ما في محل، ما في ما في ما في. على الاغلب هون هيك او لا هون. ايه هون يمشي اللي بده يروح. حلو. Disease outbreak harmless cough. هذا الشيء حيسبب لنا دخل كويس. شو هو؟ حنعمل مصانع cotton. او wool، إيه هو بيطلع صوف، بعدين بنحوله لماسكات بنبيعه. Some say that while there remain nations unconquered, the شو. fatherland is خلينا نعمل Prolong your ranch independence, sheep. Presidente, by meeting my needs. شايفين في اماكن هون ممكن نحط فيها هدول ويجيبوا لنا كتير شغل منيح. so ممكن هون إيه هذا هيك. My شو صار؟ build restaurant، sure نبنيكم ابو ال restaurant. طيب هلا هذا هيك، بعدين راح اعمل mask factory، هيلزمنا فلوس بس لما تجي حنظبطها. هلا هون خليه يعمل ال sheep. okay هون نشتري من ال Axis شي شغله اللي هو السهم الاخضر اشتري. انا قلت قبل شوي قلت شغله غلط، قلت السهم هذاك بيع وكمدري شو، مو مشكله. الاخضر اشتري، الاحمر بيع. رح ناخذ اخضر بس نشوف شو بدنا نشتري منهم ما يكون غالي كتير. في عنا هذا كتير رخيص ال coal، حنشتريه منهم ونبيعه بسعر البلد العادي. هذا بيقول لك بدي logs و toys، فهلا المفروض انه يجيب logs من حيجيب logs من الخشب الحطابين اللي هنيك ويحوله ل toys ونبيع ال toys. هذا هون ال sheep، نعمل هاي نرفع ال efficiency، والمفروض هلا بس يجي السكان حنظبط هذا الشيء. طيب research هذا خلصنا. هون fast boats حنجي نعمل هدول التنتين لحتى نقوي الدين، نعطي سياسات جديدة. شوفوا هلا الوضع مستقر نسبيا، مثل ما قلت لكم ما بدنا كثير نشد مشان ما نتورط نصفى بلا شغل. طيب حنشتري، حنبيع اسف ماسكات، هذا هو اللي حيجيب لنا كاش. طيب هلا هذا mask factory، وهون ال factory ححطه دغري جنب هاي مشان شو؟ دغري ياخذ ال mask ويحوله لل factory هنيك. وهون راح احط tavern، لاحظوا كلهم full. وهون restaurant اللي طلبوه. يلا جنب المصانع. وهون ححط شوية بيوت لحتى نسكن هالشعب المسكين. طيب نشوف البيوت هلا. عندي ناس كتير فقيرة بدها بيوت. لا هاد ال efficiency تبعه عالي. Message from El Presidente. Buy war bonds. Buy war bonds. They help us win the war. حنبيع ال fireworks. Fabulous prizes. هاي نطلع. اعطيني 10 immigrants. Build the Teamsters office. حاضر. هو لازم 1 2 3 4 5 عندي كتير، ما كتير والله، بس مو مشكلة. هات واحد هون وحبيعه دغري، بس يخلص حهده. okay. هلا اللي بدي اياه كمان هو ranch في cattle لحتى نطلع ال manure ونبيعه. اها. ورا. يا هلا بتجيب كاش. مفروض انه هدول هلا يجوا ياخذوا الغله. Demand completed. ناخذ 5 ولا religious standing؟ 5000. خلينا نظبط الاقتصاد شوي. هلا هاد حنصير نجيب الماسكات من هون. Mask mills gain plastic and oil in stock. okay بنصير نقدر نعمله من ال oil وال plastic، بس حاليا ما في داعي، خليه عم يعمله من هذا ال wool. هلا هذا efficiency شغاله. Build a Teamsters office. هات 5000 وحنهد هاي لانه الصراحه ما بداعي. هيك نعمل fun، نشوف شو الوضع. السيرك عامل مشكلة. ممكن نحط سيرك فوق هون، بس حاليا ممكن نحط باص. حاليا بدنا هاي نعمل plantation، حيكون في اللي هو القطن. القطن ما له مكان ابدا جيد نبنيه فيه نهائيا. ممكن هون 77% ما فظيع. هون 81، 81 fine. ممكن لا، او ليش ranch sheep. هون خليه يطلع sheep. هذا ال sheep هون حيشتغل. هلا بنشوف شو بدنا نعمل له، نعمل له boost multiculture قبل، نعمل هيك كلهم multiculture. Fulfill export trade for what؟ في شيء for masks. okay على الطريق. هلا هيك خلينا نجيب ال masks ونبيعها. كثير منيح، امور هيك رواق. هذا عادي هيك. في مطر كأنه جاي، ولا هي الدنيا بتصير ليل؟ ها okay هذا بده شارع. Ranch manure fertilizer. طيب حنعمل هون هاد، وبعدين الناس اللي معها فلوس حتصير تقدر تستعمل ال parking garage لحتى تنتقل من محل لمحل. so هذا واحد هون وهذا واحد هون، ماشي. هدول الناس اللي ممكن يستعملوا هي البيوت الشغلات. بعدين حاجي اعمل research، طبعا حيلزمني اعمل research اعلى شوي، فاحتمال اعمل college library تاني. بس قبل build bus garage اكيد. طيب هي هون bus garage، bus garage، garage. okay وين بدنا نحطه للجراج؟ هحطه هون. الجراج مو مهم، المهم النقطة اللي حتحطها وين. أنا على الأغلب رح أحط واحد هون والثاني هون، مشان نخلي الناس تنتقل من هدول المنطقتين. طيب إذا قلنا لك هذا ال pacifist state، ال pacifist state اللي هو إنه ما في جيش، so هذا كله هون على الفاضي. Disabled عم يكلفني budget ما كتير، okay لأنه فاضي. طيب هاد رح أعمل starting، هذا المحطة تبعه هون وال ending هونيك. فاللي حيصير هي إنه الناس حتنتقل، بتصير بالباص إذا حابين، بيروح من محل لمحل. نرفع ال support تبع ال communist. رح نعمل speech. يا جماعة ال faith ضعيف بس حنظبطه. Praise faction. نحن ندعم ال militarists المظلومين معنا الصراحة. Blame superpower ولا حدا. Promise improvement. حنظبط ال faith. أنا أوعدكم إنه نظبط ال faith. طيب حنعمل church، نحط هون church. هاي church، وال church الثاني فوق. You need places to pray, to confess your sins, and to nap before Holy Communion. God is everywhere. تعال معي تعال. But it is unwise to worship outside in hurricane season. And as we strive, our efforts are protected by our brave Tropican army. Our fighting men and women give no quarter, and neither do our soldiers. هون هاي. هلا بنظبط هذا الشيء. هدول حشيلهم من هون او خليهم هلا بس يصيروا ضعاف بشيلهم. Price of all foods are increased. طيب وين ال grocery؟ بنينا عليك. هون الناس بتيجي تاخذ اكل. طبعا هذا الباص يطلع هون، بعدين بودي العالم لهون. الناس بتطلع منه او بترجع، بصير عنا مثل خط. الناس مكيفة، مفروض انه ما حدا يعمل مشاكل، مفروض. Presidente, there is a flaw in our military. I discard. ما بدي اعمل intimidate neighbors لشو؟ Reduce wall. Okay fine، هذا حيبلش يعطيني فلوس للهاي. طيب خلينا نعمل شغله هلا. هاي هبلش ابني هدول، هدول حيعطوني ability ظريفة، هي انه هدول البيوت طيب راح ابنيهم، وهدول البيوت حيعطوني فلوس من التجار. يعني هلا بقول لكم شو قصدي، من رؤساء ال من رؤساء ال الفصائل. يعني عندك مثلا هدول التنتين، شوفوا هون، ها عندك هاد وهاد، 4 بدنا نعمل، حنعمل هون 2 و2، هذا هيك وهيك. بس هدول مشكلتهم بدهم كهرباء، بس اللي بصير انه الاجرة تبعهم تجي لعندي انا direct. عرفتوا كيف؟ طيب هلا هلا هيك حنبلش نعمل شغله، هي البنك، لا customs office. ايه طيب وين بدنا نحط ال customs office؟ هون هون. Sure. هلا حينتاج شوية فلوس. في مليان. هون عم يقول لك ما في logs. هلا بنجيب ال logs. طبعا حنحتاج لشعب بيشتغل، بس بيجوا هلا. واحد وهذا الثاني. Okay. Meat is now trending up. شايفين هدول البيوت انفتحوا، بس لازمنا كهرباء. فهلا كمان شوي بنجيب كهرباء، على الاغلب حاعمل هون windmills، بعدين بنجيب الكهرباء لتحت. لا طبعا ما تغير النتيجة، النتيجة ممتازة بدون ما اطلع عليها. فيني اعمل هاد، اي حدا معه every rich or filthy rich لازم يدفع $5. طيب sure، ادفعوا اللي عليكم، فلوس اللي عليكم ادفعوها. لا شكلي حقلب بلد شيوعي. Presidente, the workers have a request. They wish. حاضر. The election is a landslide, Presidente. The metaphorical بدهم high school. Not the kind that accidentally. Presidente, I know you always keep your promises, but the citizens today can be very exacting about what counts as a fulfilled promise. هون عم يقول لك انه الناس وعدتهم اني ظبط لهم ال faith. ال faith لازم ارفع عدد ال churches عنا. هلا بنظبطها. ارفع 10 points. 10 points كتير ترى. This is Canal Uno Business News. Food prices rose back to their previous اعمل upgrade لاثنين. After dieters worldwide remembered that food tastes amazing. This message هون في بضاعة منيح. Food Marketing Board. Always a pleasure to. ايه جبنا فلوس. هذا المبنى لازم ينعمل فورا. Ministry نحطه هون 77. okay هذا لازم بعده من هون، رح احطه هي الجهة. ايه نرفع ال efficiency تبعهم. لما يكونوا قراب من بعض كتير هيك بصير بضايقوا بعض. جيب فلوس. okay اجانا دعم كمان. ننتظر شوي هيك لتمشي الامور. I don't know about you, Presidente, but Capitalist demand, build a bank. لازم. انا معك بهذا الكلام، بس حقه غالي كتير. تبا. طيب faith happiness شغالة على فكرة منيح. طب إذا عملنا copy لهذا شو بصير؟ ما معنا حقه. 5800. هلا المفروض هلا نجيب حقه. طيب حلو، امورنا ماشي كويس. Coconut is trending down. نعمل واحد كمان faith، وما حدا يشتكي ابدا من هذا الموضوع. اذا زبطناها الشعب حينبسط كتير. okay هذا هيك. تعال وينه هاد؟ حنعمل copy، حنجيب هذا هون. ايوه. وليش هيك عملت؟ في سبب، هو انه ححط ال park هاي، وبعدين هون ححط clinic تاني. ندعم هاي الجهة من المكان. بدنا نحط لهم كمان بيوت وهالقصص. خلينا نشوف الناس، في عندها مكان ناس كتير بلا بيوت، فبدنا نشتغل على هذا الموضوع next. Hire college sure. بنحطه بشي قرنة هون. لا بنشوف كيف. هون مثلا customs office، هذا لازم يكون college educated عنا. طبعا هدول الحلو فيهم انه حيصير يجيبوا لنا فلوس من ال exports. حيصير يجيب فلوس اكثر من اللي طالع، الفلوس اللي طالعه برا. حلو، demand complete. فهلا ال faith صار كويس، ما حدا حيشكي انه عنده مشكلة faith. Cruise ship full of infected arrives at Tropico. I accept you. اهلا وسهلا فيكم، تفضلوا عدوا هون عنا. حتصفوا بلا شغل. ما هيك؟ عندنا ناس كتير بلا شغل. طيب meat is no longer trending. هلا بنشوف كيف بدنا نحل المشكلة هاي، بس هلا بدنا نحاول نبني اللي هو ال ministry. وينها؟ هاي حطها هون. طبعا هذا تحسن بعد ما بعد عنه صاحبه. Blueprint for apartments ممتاز. هلا شوفوا شغله، في عنا بيوت فاضي، ماشي، بس اللي فينا نعمله هو انه نسمح للناس تعيش ببلاش، بس هذا الشيء حيخف حيضرب على الميزانية شوي، فبننتبه من هذه الحركة. طيب يلا كمل هون. ايوه ايوه ايوه. طيب اول شيء نعمل وزراء. وزير التعليم حيكون communist، militarist، religious ولا capitalist؟ لا، ال communist حيكون هو وزير التعليم. بعدين Department of Defense مو مهم، فحنحط واحد بس يسرق فلوس يوديها على سويسرا. Economy communist، minus 7 construction of residential building, increase efficiency of building and maximum budget by 7%. لا لا هي ولا هي، راح ابعت هذا على يبعت لي فلوس. هاد كريش okay fine، هذا الموجود صح. Interior religious candidate. Okay هذا حينزل ال crime. نزل ال crime، فهيك على الاقل سوينا وزراء، المفروض انه شوي يحسنوا الامور، مفروض يعني. لا okay كمان نرفع ال houses هاي. Better than Shaq. Of course it's better than Shaq. مو شاكيل اونيل. okay هذا هون، هاي هيك فلوس عم تجي، دعم عم يجي، ال gold is trending down، مو مهم لانه اصلا ما بتعامل معه. وهذا هيك. okay هلا اللي بدنا اياه هو بانك. اها college educated immigrants. لحظة، تعرف براندن مو مهم بعدين. هذا ال broker ما حقبل منه شيء الا اذا شغله بقدر اعملها. هلا هذا اجى المفروض جاب لنا فلوس. yes خلينا نبني هذا الشيء بسرعة وفورا وحالا. مشان ما حدا يكون عنده انحياز الى شيء معين. حلو هاي براندربرغ gate مدري شو ننزله هون. نترك محل بس لحتى الطريق يجي هيك. هون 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 هون. يلا شو اخبار ال health care؟ كويس. هذا هون المفروض انه ما عاد في حدا، ما عاد في حدا يجي يقول لك والحياة صعبة مدري مين. طيب هنحط هون bunk house للناس اللي ما عندها، لحتى هدول يقدروا يسكنوا. دعم لهدول الناس اللي هي الجهة. طيب وين هذا الشيء اللي هو هذا الشيء خليه. هذا جاب فلوس وهذا جاب فلوس وهذا جاب فلوس وكلهم عم يجيب فلوس، وهلا شوي شوي حنقدر نعمل اللي بدنا اياه. طيب constitution قلنا ال job quality حنعمل early retirement. Lowers the retirement age by 5 years, increase the job quality of each workplace by 5. هذا حيخلي انه السكان اللي عنا حيبطلوا شغل بكير، بس المشكلة هي انه حيصيروا انه مدري شو، اللي هنا الناس المتمرسة حتبطل تشتغل. بس يعني شو هالممارسة اللي عنا، ما كلهم مزارعين. طيب هذا هون 13000 و4000، ممكن هون ينزل شيء جديد. لا كمان شوي export gold. لا شكرا بس على الفكرة يعني. هلا طبعا نازلين احنا عم نختلس. حلو حنبني شيء جديد حيكون هو ال embassy. ايه حنحط embassy. شايفين دائما بتحطوها هون اماكن جنب الاشياء اللي ممكن تستفيد منها، يعني هون مثلا هون كويس لانه جنب ال church. طيب تعالوا خلينا نشوف الاشياء على السريع. crime safety، هاي المنطقة بدها تظبيط، المنطقة هاي كمان شوي. Liberty مو كتير عالي بس ممكن نظبطه. Fun coverage، في عنا مشكلة fun، هدول full. Okay فلازم نعطيهم اشياء جديدة. Faith coverage ما عندك مشكلة ابدا. ال health care عندك مشكلة، فاحتمال نحط واحد جديد او بعدين بس نطلع على اللي بعدها بنعمل hospital مرة واحدة. طيب انتظر ليجوا هدول. طيب نحن عندنا مشكلة بالشغل صح؟ فحنعمل هدول، نعمل upgrade كلياتهم ونعمل second shift، بس خلينا نجيب 12500 اول. هلا لما هي تجي، هلا كويس انه معنا تكاليف عالية اصلا، هذا شيء كويس. حلو هاي ال second shift، هيك صار عندنا shift زيادة. وعندنا هذا كمان ال builders. More hands. وعندنا البوليس second shift. Yeah. وهون كمان more guards. هذا جاب فلوس، جاب فلوس. احسنت. مو دائما بجيب فلوس. مرات ما يعني ما بينجحوا بمهماتهم انه يجيبوا فلوس، بس ممكن يجيبوا لنا شيء ثاني. Which is not bad يعني. طيب اظن حنحتاج الى مدارس. هاي high school بلش فيها. نحط هذا هون، هاي مدرسة. ايه مو غلط. ونحط الشارع لهون هيك. طيب اللي بعده حيكون college بس لقدام شوي. هلا مبدئيا خلينا نعمل هي هيك، بلش ندرس الناس مشان ما حدا يقول والله ما عنا مدري مين، والبلد ما فيها شغل، والحياة بطيخ، ما بعرف شو، تبا لكم، ويسقط بيج برازي. يلا هذا هون نحط هدول. لا هدول حنحط houses هلا. طيب تعال هاد حنعمل house ب1000. هلا الحلو انه حنيجي نكبس هون ونقول modernize. 35,000 حنحول كل البيوت ل houses. هذا حيرفع ال quality تبع ال housing بالبلد. بس خليه يجيب هذا. هاد 5000. عن جد لازمني فلوس. طيب هذا ال customs office عم يجيب فلوس. Tax evasion، increase import prices. طيب Victory depends upon the size of the palace treasury. بدي اياك تزبط لي ال house. لا ما بدي اياك تزبط لي ولا شيء هون، ولا شيء. Building permit, early election, laundry event, martial law, military police, literacy program. ما كتير بفيد. Prohibition, balloon factory. ايه ولا واحد من هدول بدي، ماني مستعجل ابدا. طيب بدنا نعمل بنك هلا. Reduce sugar عم شغال عليه فخلينا نعمله، مو غلط. نكسب 1000. Broker. هدول فينا نستعمل الفلوس لحتى نفتح slots زيادة، هدول ممكن يفيدونا لما نورط. Okay so تعالوا نشوف ال factions. هلا الحلو المفروض انه ال factions هاي ما تكون كتير يعني مستاءة. في ال capitalist شوي مستائين بس لانه عندي ميول شيوعية عالية. حلو جبنا trade institute. تعال البنك، فينا نبني embassy تاني ونحط فيها الجماعة التانيين. Allies. هون ال Axis، ما بدنا حدا يزعل من حدا، okay؟ كلياتنا اصحاب مع بعض. وانا حيقول لي اعمل لي sabotage هلا. Okay حيلزمني اللي هو هذا الشيء. Commando garrison. هلا كمان شوي بنجيبه. لا في كاش، ما في كتير كاش بس بيجي. المهم انه ما عندنا مصاريف. 52 واحد بلا شغل. شكرا على الدعم. تبغ تبغ عم يجيب فلوس؟ مو كتير. تعالوا نشوف هون شو الاسعار. Masks و weapons اعلى شيء. Boats، خلينا نعمل boats ممكن. و creamery. Okay نعمل جبنه. Request alliance. Ask for financial aid. بعدين بنعمل request alliance. هي هيك فلوس. حلو، صار في شوية توازن بالهي. okay. shipyard. نحطه بشي محل نقدر نوصله بس على هذا. هون هون. هذا حيجيب الالواح يحوله لسفن ونبيع القوارب، يعني boats. حلو. طيب انا حوقف هون ونكمل بعدين. شكرا كثير، لا تنسوا تعملوا like و subscribe و share، وسلام.